عاهدت ناسي وعاهدت البنات اللي كنت مرتبط بيهن والجدد مرتبط بيهن، انه اني بعد ما اتغازل باي بنيه، يعني حتى اذا انت بنيه ما اتغازل بيك، مع العلم انت حلوة، okay ما يخالف، حلوة وجهك حلو، ما ادري شنو، شخصية شيخه، ما علي بيك. يعني شنو حتى لو انت بنيه؟ يعني لو يعني انت عندك شك انه انا بنيه؟ لا، ايش بيك؟ لحظة لحظه، لا لا لا، مو تذبيت ايش كبرها. دقيقة دقيقه، ما اسمع لك، دقيقه، اوقف. شنو حتى لو انت؟ لا، يعني اقصد يعني لو المراة يعني شلون فهم؟ خم والله صوتي تسمعه هيجي، ترى عبالك اني متحول. لا حبيبي، انا بنيه، احترم نفسك. يا معود، ايش بيك؟ خدي قد انثى خارجيا وداخليا. ما اصدق الا شوف عيني.